على الاخر اليوم. هلا لو وصلنا على البيت ابدا والله. شو عاملين؟ ان شاء الله هيك مبسوط. تفضل تفضل، عازمك على لحم بعجين. ايوه ايوه يا عمري، شهر رمضان هذا. شو يا بابا؟ شو حبيبي انت شو لابس؟ يا حبيبي انا شو الطاقة الحلوة؟ امك ثم امك امك، تعي هون تعي، وين هربانة مني؟ ان شاء الله خير. طمنينا عنك. مندمجة مندمجة ليل نهار. هذا الفيديو اللي شافه على اليوتيوب شايفينه؟ هذا هون احتفلنا بعيد ميلاده، فبتضل ليل نهار. امك ثم امك، شوفي لا تواخذيني، الله يوفقك. هاتي ابوس ايدك، هاتي ابوس يا اختي. لا رمضان غير شكل. الله يخلينا اياكي، والله اشتقت لك والله والله والله. على قد عجقة السير وهي امي، والله ما تاخرت. امي كانت توزع البيجامات وقت اتاخر بالليل، زدت لي البيجامه على الباب سقط. بقرا بالقران تعرفت. ايه ايه. خبر جايبينه. قلبك عامر بالايمان يا اماه، قلبك عامر بالايمان. انت شو شفتي نانا؟ سلمتي عليها؟ شو سنود؟ شلون شفتيهم؟ سنود. سنود. هلا بتصح له نور. شو مجهزين حالهم، عندهم intro، بدهم يشاركوا بال intro الرمضاني. انت جايبتي لنا معك هيك شيء حلو تلبسيه ولا؟ ايه. ولا اخذك اشتري لك شو لا بدك؟ فيك، ما لازمني. لا بس ما بصير، خلص اجت الام لازم نشتري لها كمان. احنا بدنا ناخذ لكم ردة فعل الاولاد اول ما شافوا ستهم. ما مشي الحال، ما كنا بالبيت فما اخذناها. شو شفتها لنور؟ شفتها؟ جابت لكم؟ ها جابت لك اكلات؟ جابت لك candy؟ ما اعطتك candy نور؟ عمامي؟ عطتنا. عمامي اعطتكم؟ عمامي اعطتكم candy؟ تعال معي، تعال تعال لشوف، تعال تعال لشوف سنود، تعال. ما بده. ما بده. ها لسه بخاف. ايه لسه بخاف مني. بدي لا ما بصير، بده ياخذ عليها. تعال عندي، تعال يا ازعر واحد. انا هذا ها ليش لا؟ تعال هي بتحبك، تعال معي، تعال. سنود جابت لك لعبه، ما قالت لك؟ هي لعبة. شوفها، شوف شو جابت لك. ها جابت لك اكلات، جابت لك candy. ما اعطتك candy نور؟ عمامي؟ عطتنا. عمامي اعطتكم؟ عمامي اعطتكم candy؟ إيه. تعال معي، تعال تعال لشوف، تعال تعال لشوف سنود، تعال. ما بده. ما بده. ها لسه بخاف. ايه لسه بخاف مني. بدي لا ما بصير، بده ياخذ عليها. تعال عندي، تعال يا ازعر واحد. انا هذا بس لخبركم شغله، هذا سنود واحد ازعر، هو ها بيحبها. انت بتحبها العمامه؟ ها؟ ايه. شوفها شوفها نور، شوفي مين جبت لك. شوف بدها تبوسك، لك بدها تبوسك. ضروري تعصره هاي العصرة هذاك اليوم، ما عم ينسى. بدها تبوسك. طب بس بوسه. قلت له تعال عندها، قال لي بدها تاكلني. شو بدها تاكلني؟ والله محسسه لحمه. لا بدها تبوسك. شوف شو بتعمل لك هيك. قلت لك بوسي. طيب بس بوسه، اذا بستها خليك تروح. بدي اياها شوي شوي انا. اذا باسها بخليه يروح. اخذ نظرة هون على الاشياء اللي فيه. والله هذا الصحن هذول كانوا رح يطلعوا اجمل من الطقم اللي جبته، كتير حلوين طلعوا كاملين، حتى في هذا كتير رايق عن جد. شوفوا شو في اشياء هون رمضانية حلوة. هلا هذا مع الطقم، عرفتوا كيف انه بيطلعوا هيك جايين الزبد موتو. هلا انا شايفين هذا الذهبي انا ما بحبه والله. في شغلات كتير حلوة، شوفي حتى هذا الطقم حلو هيك نعوم. استعجلنا رحنا جبنا هذاك ما لول. يلا يلا شايفين لا اخر لحظة هو على الكاشير لازم اعمل برمة سريعة. هي وصلتنا على البيت، انتم متخيلين؟ ولك يا قبرني الجمال، ولك يا قبرني عسلاتي انا. أنا ما أكلت. انت نطرتينا يا عم، ليش ما انا بعثت لها لتاكلوا؟ بدك تنطرينا، انت بدك تاكلي معنا؟ شايفين؟ خلي لي قلبها الحنون. يا عمر ماما. ولك يقبرني، يقبرني انا، يقبرني يا اختي، يا اختي الجمع. يلا اجا يا ماما اجا، شغلوا الاضوية يا حبيباتي. ريحة الاكل غير شكل والله. شوفوا نورين عم يسلم على نورية، وليك اولادي عبطوني. نورية طلع شو عم تحضر نورية. شوفوا شو يا عمري، شو حماتي، حماتي والله تكسر. والله اليوم تأخرنا. يلا خليك معي انا جاي، خليني بلش تسخين بالاكل. والله قلبي من جوا هيك عم وين البنات؟ غريب منهم. شوفوا لي، شوفوا لي، شوفوا لي على اللحم بعجين اللي غير شكل. شبك حماتي ليش عم تركضي؟ لحم بعجين اللي غير شكل. شبك حماتي ليش عم تركضي؟ عم تسخن. يا سلام والله غير شكل، على عيني اللحم بعجين. Hi thank you so. Hi عيون مدام، وين دانا؟ Okay يلا نسخن يا حلو. هيك على اغراض، اغراض ريتشو تبعت رمضان ولي على كثير. في بوت وديت له اياه هلا على موافقته طبعا. وفي ولك امي وين جاكيت الاصفر يعني؟ لا يستر عم يستر، اوعى تقولوا لي ماني هون. وين؟ ما في غير البنطلون هذا. عم قلبي صار يدق زيادة. ما لقيته بنتي. ديا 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 بغرفة مريم، بغرفة مريم. الجاكيت أنا متأكدة إنه موجود، مستحيل أكون وديته، أكون وديته. فكر فكر بدها تاكله. ايه بحبك سنود، بحبك. انا ما بدي كمان هي ما عرفانه انه سببت له شيء، نسيت بتقول، فما بدي كمان هي تتاثر. لا انا اطلع عيني دخيله. تمسك اللعبة بتحط اصبعها بعينها. بدها شو بتحبيها لميرو؟ ها؟ والله لحمه بعجينك. تعي امي تعي شوفي، انا بعت لي الصورة هو، شوفي ايش كاتب، شوفي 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 كاتب لك. ها وين؟ اهلا وسهلا اخ ريتشو، الحمد لله على سلامة الولادة. شو؟ انا ابني محية، انا ولادي. الحمد لله على سلامة الولادة. ايش بدي امحي؟ قصده الحمد لله على سلامة الوالدة، الوالدة. ايه الحمد لله على سلامة الوالدة. ايوه. وتم ارسال طلب حلبي اصيل يليق باسم حلب. ايوه، لانه هذا اللحم بعجين. ايه لا كويس، شغل جيجاتنا. ايه ذكرنا بايام حلب. ايه والله على عيني والله، والله غير شكل. وينهم؟ يلا خلونا ناكل. يلا اختفوا. حتى هون طلعوا شو حاطين، بيجي معه هيك. ولك يسلم ايديك يا نديم، ابوس شرق وتشك. يسلم ايديك يا حبيبي، بيض لي وجهي قدام امي والله عجبها. شو رايك انت؟ الحشوه كثير طيبة. لحم بعجين بينعمل هون بعتين شو؟ مع كبه نيه. شايفين؟ يا اختي. وين دبس رمان؟ هلا بيجي على الطريق. هي افتحي لي تمك ادللك تطعمي امي، امك ثم امك، امك. اكلتي لي اصبعتي وينها؟ Okay يعني الولد وامه اجباري نفس هي، احيانا بيطلع الولد لابوه، احيانا بيطلع لامه. شكلي ممخوط مخط انا من امي. فوق طالعنا. لحظات حلوة. فوق. مخرجنا صار هون بده يصورنا ال intro. الله يعطيك العافية احمد، والله انا مشتاق لك. ها والله وانا كمان. يعني واخيرا راح اشوفك كل يوم. شهر كامل. شهر كامل يعني، خلاص شهر كامل نويت. انا عم معلم، انا عم اقول لهم، عم اقول لهم ما بعرف، بجوز 10، بجوز 20، بجوز 5، بجوز حسب الوشة. بجوز ما في، بجوز مو بجوز ما في، لا عم بمزح معكم، اكيد في حلقات، بس ولكن نتركها على تيسير ربنا. نعم. لانه الله بيعلم والله العظيم انا اول انسان ونانسي قديش بنتعب. والله في تعب للأمانة. اي. للكل يعني. وحتى يعني الاهل، انا بتعرفوا شو مشكلتي؟ ما اضغط على الاهل، بس هذا هدفي بكل يعني التصوير وهاي. ما بتخيلوا انتم قديش متعب التصوير. انا ونانسي بنتحمل، بنلقى ضغط، بس انا عندي شغلتين بس، لا بحب اضغط على الاهل ولا الولد، حتى الولد يعني ما شايفين، فعم يكون التركيز اكثر شيء، بس ولكن في تعب خلص مجرد ما فتحت الكاميرا في يعني خلص في اشياء بدها تصير وبده يكون في تعب، فبحاول قدر الامكان. وبس شوف هلا الكل خلص وصل لمرحلة تعب، الكل خلص قدمنا اللي قدمنا، فعذرنا معنا عن جد. يعني عم نحكي هلا والله مثل اهلنا انتم، فخلونا نشوف بالنهاية. نحن كمان شايفينه المخرج عم يكون هو المونتير وهو هو المصور وهو وعم نتشارك الافكار وكذا لحتى نطلع بنتيجة حلوة. فهلا رح نشوف، رح نشوف ال intro، رح تشوفوا ريتشو ستايله ال 2026. انتم بتتذكروا السنة الماضية انا وقفت الحلقات على 20، ليش؟ حسيت انه خلص يعني امي هون، ف حسيت انه مثل الموضوع مثل اسر يعني، بيكون يعني محجبة وكذا وهيك، فعم تكون مثل اسر يعني. بتصير وين وين يا وين رايحين؟ وين وين؟ تعالوا تعالوا لهون، تعالوا تعالوا لهون. مدت راسها تعالوا تعالوا لهون، تعالوا تعالي شوف، تعالي. الصبح راح عم راح عم مدت راسها اطلع برا، عملت لي هيك. حنونين على بعضهم. بردانه؟ لا ماني بردانه، دفيانه. شو؟ ما تجوا ايش عم تعملوا؟ ما في تلبسي، بدي اعطيك من تبعوت تايلاند. لا في عندي جابت لك، جايبت لك من تايلاند، مخبيت لك اياه هون. شو عم تطلع؟ شو نشوف التسعير شو يعني؟ بعدها جداد يعني هيك؟ لا لا، بدنا شيء بخص انه اجواء رمضان. هذا شيء اذا بدك تروحي مع خطيبك. هاي حلوة. حلوة ايه. لا لا حلوة. no. شوفي هديك، شوفي لي هديك، مد ايدها من هون. ايوه هات هاي هاي، ايوه هاي بتعطيك هيك يوم. هي انا فهمت علي امي ما تكون هيك في بجوز هي عم تبينها ناصحه ايام قبل المونجارو، ما بدها اياها. لك شو دخل داخله باللحمه بعجين لهون انت شو؟ فايته باللحمه بعجين لعند. طيب يلا تعالوا ناكل لبين ما يجهز. لا لا هذا حلو، خليكي هذا خليكي، هذا حلو وهيك بتحسوا الرسمة تبعه، بتحسوه هيك من الروح الرمضانية يعني. يلا كم بيبياتي، كم كم. ايوه ميرو سنود، ميرو سنود يتصوروا، بدي اصوركم يا حبيبي انتو. ما حركبتي بطاريات؟ عم توفروا بطاريات ابوكي؟ جيبهم. ايش ايش عم ايش قالت كلمة؟ يلا هلا بنشوف. تعالوا شوف ميرو سنود، صور لكم الكواليس. سنود عم تطلع على سنود، طلع يوم ماما مقنصة على سند والله بدها اياه، طلع عم ترابه، عم تستناه بس ليمرق من جنبها لتمسكه. شو سنود؟ يلا يلا شطورين، في لهم لقطة هون بينحط اسم سنود، هون بينحط اسم ميرو. يا عيني راحت تجيب، جايبين شوف 400 بطارية عندي، اقل شيء 400 والله كله فوق بطاريات، كله حتى نحن يمكن نحط بطارية مشان نقدر نقاوم. ايوه يا سلام يا سلام. هلا هذا سنود، انتم ما بتعرفوا شو راح يعمل. سنود راح يمسك هذا ويمشي هيك، ويجي لهون ويحطه هيك الشطور ويطلع بالكاميرا. شطور سنود. هيك بنعمل لهم اشياء صغيرة بحيث يقدروا عليها، كل واحد حسب عمره يعمل شيء. ايه ايه لك انت كبيرة، لكن صبية انت. انا كبير. كبير. يا عيني. لا ما رح يطلعوا من تحت، بس عادي لو ما له لبس باجره. شوف يا عمي هذا برا البيت. ريتشو. لا يا سلام يا سلام، شو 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 هاد؟ شو هالحجي هاد؟ شو هالحجي الحلو هاد؟ شغلوا لنا حالكم جماعة. يا سلام. okay هلا رح نمثل مشهد قدام ميرو سنود، خذ عوني صورنا هون. okay شوفوا بابا، لا انا سنود. ايه وماما ميرو. انا ميرو. okay نحن شو رح نعمل؟ رح نعمل هيك، نحن هيك، نحن مو شطورين ماما. okay يلا رح نجي هيك، نحطه هون هيك، نطلع هيك بالكاميرا. بالكاميرا ونضحك. okay again. okay again ماما again. يلا 1 2 3. okay بالكاميرا. okay طلعوا بعمو، طلعوا بعمو احمد. بهي هي السودا. ميرو بعد ما تحطوا هي هون تعملوا هيك. انا بحكي معكم. يلا يلا اطلعي. okay سنود، يلا هي سنود البطل. ايوه برافو يا بطل. لا لا خليك. طب ما عرفتي تشيلي التسعيره حبيبي؟ راح تطلع هاي راح تلبك لنا. ما بتنشاف لين. الله يسامحك. ها خلص انا شفت سوا. okay okay، هلا هو ما راح يفوت ما خلف الكواليس. بالفانوس ما راح يفوت هو، عرفتي؟ احمد بده يدخل بالفانوس. لا بده يدخل احمد، لا الكاميرا ممكن focus على الفانوس، بس يدخل بالفانوس احمد راح يطلع مارد بعدين. يصير مارد بعدين. خلص حبيبي. يلا. okay. خلص. ميرو ما مبين. تعال سنود، تعال وقف هون يا بابا. اطلعي نانسي، اطلعي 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 اطلعي، اتركيني انا، اتركيني. okay يلا. okay 1 wait wait wait. يلا. no no no، بعد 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 سنود. okay يلا شغل ready wait يلا 1 no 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 مستعجل. wait يا بردي مجتهد انا. 1 2 جو. طلع على الكاميرا يا حبيبي، طلع هون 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 هون. برافو. again again يلا again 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 again. no سنود مو انا، انت تطلع. طلع هون حبيبي، هون. حطه هون هيك. شو ريتشو خلي احمد يحكي معك. طلعنا هيك بالكاميرا. okay يلا. عرفت؟ يلا يلا. ميرو ليه، خلي ميرو تحطه جنب المسبحة. طب هون. وين؟ هون هون. هون؟ ايوه ايوه هون. ميرو هون حطيه. وسند كمان. سنود انت هون. ايوه. تعال هون شوي. مستعجل لسه ما قال واحد. ريتشو طار والله، تركي طار. okay يلا. طيب، ready؟ جاهز؟ ثانية ثانية ثانية. جاهز؟ شو في؟ okay. جاهز؟ يلا. 3 2 1. 3 2 جو. 1 جو. طلعوا فيني سند ميرو، طلعوا هون هون على الكاميرا. برافو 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 برافو. لك بطل انت، مو نحن البطل هذا ابو الطربوش، ابو الطربوش هذا هذا. يا قبرني بنوتي العسل انا. كيف شفتوه؟ في مستقبل ها؟ هوليودي. شو معلم؟ هوليودي. خلصنا بس. شطور سنود. في شي غيره لل intro؟ يا عم بس خلص سنود. برافو ميرو. ما تعذبنا هالمرة. عم يكبروا خلص. عم يكبروا طبعا. يا سند اللي اخذنا منه اول لقطة، تتذكر ريتشو؟ يا عمري كبرني البنات. برافو عليكم. okay next. استراحة. استراحة، استراحة محارب، بدنا ناكل على بعدين. هذا عصير مثل العادة التفاح. يا عمري. عود مخرج هذا بيتاكل بالافراح واذا وبالموتة. يلا يا دوق. جماعة. شو؟ مثل الاوزية بالشام عندكم يعني بموت حدا عندنا بالعادة يعني. ان شاء الله الله يطول عمركم جميعا ويرحم امواتكم. بنجيب لحم بعجين، عرفتوا؟ فانا هيك ما ادري انا اكل والله، خاف يموت، خاف يموت، انا اكل والله. okay تفضلوا. امي ما اكلتي المونجارو؟ بصدقك، انا بصدقك، انا اللي بصدقك. واحد. okay عم نضحك لانه كل ما بتخطر في بالنا شغله دغري بنحكيها مشان خلص نثبتها، مشان اذا واحد نسيها. يا عيني يا عيني عليك. خدوه قش. انا اول شغله عشقي هذا بدبس الرمان. شوفي في كبه، هاتي هاتي شوي. والله على عيني قش البابا عنده. حبيبتي كل شيء. محتفل بامي، محتفل بامي الزلمه. شو قصدك؟ شاب قد من جيلي يعني، الشاب محتفل من جيلي مثل ابننا. ايه. شو يعني؟ أنا بس انا تحمست شوي، شو بعرف لي؟ والله بحتفل بامي، لا احتفل بامه والله. شو بكون؟ يا عيني على دبس الرمان، يا عيني على دبس الرمان. ايش بدك تعملي فيني انت وامك بكره بدبس الرمان؟ بسم الله. حطها تحت الطاولة. مخرج. معلم انا. بس مشان تنفخ. نانسي الصغيرة بدها تاكل. تعي عمتي. كبه. انا حاجة على النوم. تاخذي من هذا. انا اكل ستيك اليوم، عرفتوا هذا طبعا انا ستيك ما بدي اعرفه مخرج. إيه، كلهم سخناهم. ها؟ قصدي الخضرة. الخضرة انا ما جبته. في عندنا بس. صفات كان قصدي. يا سلام عليكم. بدي قش البابا. ما دقتي؟